أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا ضاد पर कलकला नहीं करना खुद नहीं करना خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب بابر कल نعم الثواب وحسنت مرتفقا وحسنت مرتفقا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا ضاد पर कलकला नहीं करना खुद नहीं करना خضرا من سندس وإستبرق متكئين
فيها فيها على الأرائك على الأرائك نعم الثواب نعم الثواب بابر كل نعم الثواب نعم الثواب وحسنت مرتفقا مرتفقا وحسنت مرتفقا وحسنت مرتفقا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك لهم أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا ضاد पर कलकला नहीं करना खुद नहीं करना خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب بابر कल نعم الثواب وحسنت مرتفقا وحسنت مرتفقا